غير غونو 40 كيلوات كافيك. دونك حنا مشينا غير باش نبيعو، خاص لو كونساي باسكو الناس كاملين تيبيعو. الا ترجع عندي باش ترجع عندي خاصك تكون مرتاح، خاصك عارف السلعه مزيانه، ثمن مناسب، وحنا ما كنركبوش. دونك خاص تكون الثقه. باش تكون هذيك الثقه خاص بزاف د الحاجات، باسكو الثقه خاص الوقت باش ديروا هذيك الثقه، وما خصناش نهرسوها. سي دي زونغاجمون سي امبورطون. حنا بون دابا حنا جيتو عندنا ايكات كايكات، مي عندنا بزاف ديال في المغرب ديال لي ريفوندور، لي كونطوار تيخدموا معنا نو كليون دي ريفوندور. لو ريفوندور يكون ان تريتمون، مثلا في لي صالون اوبيراتوار لي زوبيتو ولي كلينيك، واحد تيدير لوبيراسيون ما خاص هذاك ليغ مزروع مع لي بكتيري يجي كومون جو دير هذاك ليغ اللي تيجي برا خصو يكون بارد في صالون اوبيراتوار، مي خصو يكون نقي. باش يكون نقي كندوزوه في دي فيلتر سبيسيو عشان كنضربو بزاف ديال لي فيلتر. دونك في هاد الماكينه عندنا دي فيلتر وعندنا الباتري باش تيبردوا الماء ولا داكوغ. دونك دي سنترال دو تريتمون ديال هادو درناهم في لوين ديال كوكا في طنجه. لوجين كيديروا المناضه، لوجين كامله اللي تريتي بحال اوبيتال. هادي انكور لوجين ثالثي فارماسي تيديروا الدواء في الدار البيضاء بوليميليك. دونك هادو سي دي روف توب لي بومب ا شالور. ليدي سي كوا فوالا شنو كنبيعو، شنو كنعرفو. سمحوا لي الى خرج تفروا التليفون باسكو سمع لي. عندنا لا بارتي فونتيلاسيون، هما لي كيسيون ديكستراكسيون، لي كيسيون دو سوفلاج، لي كيسيون اللي كنديرو مثلا في الكوزينات. خاصنا نديرو يفو اكسترير هذوك الريوح، وما خاص الموتور يدخل مطاب على غريس اللي كاينه في الشوايات. كنديرو مثلا الموتور برا باش يكون بروتيجي. عندنا كل تيب دو كيسيون. كنديرو لا جاكيت ليزولاسيون. دونك لا جاكيت كتعرفوها كنغلفو لا غير. دونك كاين ديفيرون تيب دو جاكيت. لي اكسيسوار ايروليك هما لي كلابي اللي بغيتو في لاكير. كنديرو دي كلابي اللي كيسدو باش الريوح ولا باش فوالا موتوريزي ou pas motorisé pour fermer le comment je vais dire pour réguler le débit d'air dans le réseau. On met la diffusion, هما les grilles ou des diffuseurs. حنا كنسمعوا هاد دي زاباري هاد لارتيكل كامل كنسمعوهم عندنا. دونك لافونتاج الا بغيتو كنديرو دي سور ميزور، مثلا دريات حنا كنسمعوهم. دونك مثلا الا خصكم 132 على 43 كنسمعوهم سور ميزور واللون اللي بغيتو. باسكو عندنا الفراد كنديرو تريتمون ايبوكسي. دونك اللون اللي بغيتو واللون اللي بغا لاركيتيكت ولا ما كاينينش. الوغ حنا بحال قلت لكم حنا لو سيكتور ديالنا هو فونتيلاسيون كليم و ديزانفوماج. مي حنا الا بغيتو لو بوزيسيونمون ديال الشركه هو لا كاليتي. السلعه كامله اللي كنبيعو من الفيسا حتى الماشين دو كليم كنخدمو ما كنغشوش، كنخدمو تو لي برودوي سون سيرتيفيي دو كاليتي. دونك دابا هضرنا هاد لاباج كونسيرن لا فونتيلاسيون. دونك القادوس لي ريزو دو غير circulaire ou la rectangulaire, ICAT est certifié aux normes européennes. Donc c'est des certifications. Un laboratoire européen qui gère une كل عام في l'usine ou qui fait des tests. باش يشوف إلا كنحترموا les tolérances ou les classes d'étanchéité اللي محتاجين. parce que عندنا des classes B, des classes C, la classe D. حنا كنمشيو حتى la classe D. غير حنا في المغرب اللي عندنا دي سيرتيفيكات. دونك عندنا بزاف ديال لي كليون اللي تيخدموا في لي زوسين ديال الماكله ديال لي زوبيتو لي كلينيك كيجيو عندنا باسكو عارفين سلعتنا دو كاليتي و ماتيريال تو دي سيرتيفي. الوغ من بعد عندنا لا كليماتيزاسيون. غندخل شويه في لو ديتاي من بعد باسكو اليوم الا بغيتو حنا بوسي بالبالي كنتعرفوا مزيان عارفين نتوما vous allez toujours dans des عندكم ديما دي بريزونطاسيون ديال tous les fournisseurs. حنا اليوم on va parler de solaire de chauffe-eau, mais Brina, nous voulons les coups de la climatisation. Parce que quand le solaire, peut-être que chez nous, quand il s'agit des splits, les gainables, donc
On va vous faire une petite présentation des produits qu'on propose. Donc on a le split mural, qui est un gros classique. On a la cassette, qui est un gros مثلا في les magasins ou là في les bureaux. On a les gainables, peut-être يكونوا في le faux pas faux, bien. On a les armoires, هذوك كتلقاوهم مثلا في القهاوي في قاعة الأفراح في المسجد. C'est des armoires pas mobiles, mais à l'unité extérieure. Fixé. Ouais, fixé. Les autres systèmes, je dirais différents. Après les systèmes centralisés, là c'est le VRV. Je vais le présenter un peu plus tout à l'heure. Je sais pas avec le bâtiment. C'est le centre d'incubateur. Il y a des شركات باش يعاونوهم يكبروا. Donc c'est عندنا اللي مركبه هناك. هذا التريبيونال حتى هو ديال الخليجه. مثلا هنا كانوا قبل دي سبليت ال جي. سبليت انفرتير. ما عرفتش الا كتعرفوا الانفرتير رابيد. نو جو بارل ترو كنهضر بزاف. لا مزيان. عسوا ليا. لا مزيان. في الاكليف عندنا دو تكنيك. عندنا لو اون اوف. غنشعل غنطفي. غنشعل لاباري الكومبريسور تيخدم 100%. واخا؟ حتى الا ما محتاجاش هذيك 100% ديال لا بويسونس. الكومبريسور تيشعل. وعندك لا تكنولوجي انفرتير بحال الفارياتور كتختار لانتونسيتي اللي بغيتي ديال الضو واخا هذا لو سيستيم دو كتشعل لا كليم الكليم بحال كتبان لك بحال لي ميم تيليكوموند كلشي بحال اي الكومبريسور اللي كاين داخل سي ان كومبريسور انفرتير دوك هيديماري الكومبريسور كيطلع اون بويسونس وصافي تيوصل لا تمبيراتور اللي بغيتي وصافي مثلا 30% 40% ديال لا بويسون ديال لاباري دونك الواحد اللي تيخلص الضوء احسن ليه لافيرتير باسكو الكيلووات هيكون قل لا كونسوماسيون مي في لاشا هيشري بلو شير عندك 15% دو بليس يكون بلو شير 15% ثمن لانفستيسمون ديال لاباري مي كنربحو 30% في لا كونسوماسيون شي على شي احسن لافيرتير دونك مثلا هادو لي زانفيرتير ديال ال جي معروفه عندهم مشكله في لي زانفيرتير عندهم مشكله في لي كارت الكترونيك دونك لو كليون المينيستير قال غنخدموا معاكم دونك فوالا دونك حتى الا ماركه ما عروفاش بزاف تكنيكمون كنعرفوا ديفونديو راسنا الوغ هذا خدمنا مع واحد الكليون ديالنا في صويره واحد ان لود فيلا 11 فيلا صويره دونك هنا عندنا لي شوفو هنا لي غيناب لا كليم عندنا الترموسيفون وعندنا لي باك بيسين دونك لو بروجي كامل مخدوم مع اختك هذا باغي هذا فكاجين اش كتقصدوا بالباك بيسين؟ اش كتقصدوا بالباك بيسين؟ حسن يبقى ديفلوبي يعني بومبا شالور جو كخوا بومبا شالور فوالا شوفي لا بيسين هذا سان بروجي في فونتي بحال غيناب ميرو ترموسيفون كامل اختك الوغ كنخدموا بزاف مع بالحسن هذا في إيمي وزاد داروا ان بروجي ديال لي زابارتمون في إيمي وزاد دي غينابل انفرتير لو كليون شرا اختك فوالا اون بليس الى شفتو البحر اون فاس وحنا نو زونيتي اكستيريور الباتري اللي كاينه تيكون ذهبين صفرين ولا دابا كامله ذهبين دونك كتكون فاس على المير مع الملحه لا كوروزيون